السلام عليكم ورحمة الله. معكم معاذ عثمان وإليكم نشرة الأخبار. شفت الحركات دي؟ استديوهات حركات نقلنا طبعا، رحلنا من السودان الأيام دي الوضع ما مطمن. وأول أخبارنا الليلة بدء محاكمة الرئيس المخلوع عمر البشير وظهوره لأول مرة في طريقه للمحاكمة. وأول سؤال يدور في الساحة هو قاعد تستعمل كريم شنو يا بيش؟ يعني البياض ده كله من وين؟ وجانا سؤال تاني من العروسات، الحبستك منو بالله ليه حبيس العروس؟ وهنا طوال نجي يا مجلس عسكري شنو الحركات دي؟ يعني ناس تجيبوهم تقعدوهم في الوضع، تجيبوا قدامهم المعروضات كده، اوه ديل متهمين قاموا باعمال تخريبيه، لكن بش تجيبوه بفي 8 ولابس لي جلابيه بيضاء ومكويه كمان. خيار وفقوس، خيار وفقوس ما فردتكم عاد. وعلى سيرة المجلس العسكري، المجلس العسكري يستمر في قطع الانترنت لما يقارب 3 أسابيع، وسببهم قالوا المجتمع السوداني مجتمع هش. المجتمع السوداني في رجائل يعني هش جدا. ان الانترنت يستخدم ضدنا بكثافة وبيروع الآمنين وبينشر معلومات خاطئة قد تؤدي إلى قيام حرب أهلية. تبا لك كريستيانو، قلبي الصغير لا يتحمل. احنا مجتمع هش برضو ولا خايفين فضايحكم تطلع للعالم في الأسافير الإنترنتية؟ لكن شراشيح الخارج قايمين بالواجب يا فردة. والله القاعدين برا في الخارج بتشرشحوا وبتكلموا. وعلى سيرة الإنترنت، انتشار هاشتاج بلو فور سودان. لقد دهنت السماء باللون الأزرق، تغريدة لأحد ضحايا مجزرة القيادة العامة ألهمت بلونها العالم للتضامن مع ضحايا المجزرة بملء منصات التواصل باللون الأزرق. هاشتاج بلو فور سودان انتشر عالميا وبقى ترندين في العالم، حتى ريانا جابت ريانا يا شنو يا شعب لهبت ثورتك تلقى مرادك وفي بيتك يا شعب لهبت ثورتك ريانا معانا وما همانا، مش جايبين لنا مجلس عسكري وكل يوم كباش ناطلين. دي اشكال نحن حتحكمنا 30 سنه لقدام لو رضينا بالحكم العسكري، فلازم نحن نجيبها مدنيه عشان شنو؟ مزز يكونوا معانا يا حبيبي. بس المجلس العسكري طبعا ما راضي. كيف ريانا تقيف معانا؟ ريانا يا قاموا قالوا شنو؟ الرد بالسد، جابوا تراجي تقيف معاهم ويعني تتشرشح للمجلس العسكري. وده تاني نحن بنقول لكم يا شعب، لو رضينا بالحكم العسكري حيجيبوا لكم تراجي دي يوميا في التلفزيون، والله خير لكم. لكن لو جبناها مدنيه ريانا حتعمل لكم حفله في الساحه الخضراء. حاسس ان انا متحرش. We're gonna keep that في الحلقه. وبرضه من اخبارنا، المجلس العسكري الانقلابي ينكر قتل المعتصمين السلميين في القياده العامه وفي نهار رمضان. والخبر اللي بعده طوالي، المجلس العسكري يعترف بقتل المعتصمين ويقول حصل الحصل. وجهنا القيادات العسكرية بالتخطيط لفض هذا الاعتصام وفق الإجراءات العسكرية والأمنية المعروفة. القيادات العسكرية ذهبت ووضعت خطتها ونفذت، وحدث ما حدث. شنو يا جماعة؟ انتوا ما تحددوا موقفكم، يا تعترفوا يا تنكروا، وبعدين فكوا لنا الانترنت عشان نعرف الحصل شنو بالضبط يعني. لكن ما بنقدر نلومكم يعني، انتوا لانكم فراجايل يعني هش جدا. معليش يعني، عارفين انه الهرمونات بتأثر عليكم في الوقت ده من الشهر. ننصح باستعمال Always Ultra. عيشوا حياتكم. ما ممكن في بداية رمضان يوم 8 و10 هجمتوا على المعتصمين وقتلتوهم وقلتوا بتتحرشوا بينا ونحن ما مسؤولين عن رد التحرش، وهنا تيجي تقول لنا حصل اللي حصل. باين أي شخص يلعب في هذه المنطقة الحساسة. نحن آسفين إننا شاغلناكم وعبثنا بمشاعركم ولمسنا المناطق الحساسة. وبرضه من أخبارنا، أثناء محاكمته البشير بيقول أسأل غوش من قتل المتظاهرين.
يعني انتم ما دارين تتحملوا اي مسؤوليه. 30 سنه انت قاعد بتقول لنا ولكم في القصاص حياه ونحن لازم نقتص من المتظاهرين عشان يعيش باقي الشعب. ورب سبحانه قال لكم ولكم في القصاص حياه. القصاص هو شنو؟ هو قتل، مش كده؟ هو اعدام. طيب ربنا وصفه بحياه لانه هي حقيقه الردع للاخرين عشان نحافظ على الامن، والامن غالي، سلعه غاليه جدا. الكلام ده برضه قاله جوش ولا قلته انت؟ حدد موقفك يعني وتحمل مسؤوليه افعالك. وعلى سيره تحمل المسؤوليات، وزاره الصحه تحمل المتظاهرين مسؤوليه الوضع المتردي في مستشفيات الخرطوم. حملت وزاره الصحه السودانيه المتظاهرين مسؤوليه الوضع المتردي في مستشفيات الخرطوم. هنا المستشفى هي تعمل في الطوارئ، وقد اشتكى بعض العاملين من صعوبه الوصول الى العمل، وذلك بسبب يعني قطع الطرق بواسطه المتاريس، ويشتكوا من يعني زياده تكلفه الوصول الى العمل. هنا طوال نحن نرد لكم رد بالشا، الموضوع ده ما مسؤوليتنا نحن، امشي ازالوا مامون حميده. وبرضه من اخبارنا، تصرح قيادات الدعم السريع من داخل الخرطوم بعدم وجود جنجويد داخل الخرطوم. الدعم السريع هو الجنجويد والجنجويد هو الدعم السريع، ما في فرق بالمناسبة، ما في فرق. زي ما البشير يصرح بعدم وجود أي رئاسة فاسدة أثناء حكمه في 30 عاما التي حكم فيها السودان. طبعا كان في فساد، انت قاعد بتعمل في شنو؟ وعلى سيرة الفساد، عودة جداول انقطاع الكهرباء، وعودة صفوف العيش، صفوف البنزين، وصفوف الصرافات الآلية. كهرباء قاطعة يا سعاد، كهرباء قاطعة. دور البابور، في بابور، لا في بابور هنا، في بابور هنا. دور البابور، في بابور هنا دور. كهرباء دي كيف؟ في بابور هنا. معليش هو بيتكلم عن ياتو بابور بالضبط يعني. انا ما بابور جاز الليل يشتغل الشغل بجاز. اهو شوف يا مجلس عسكري، زي ما حتكون عندكم جداول بتاعت قطاعات كهرباء، نحن ذاته حتكون عندنا جداول بتاعت شنو؟ مظاهرات يا حبيبي، وبعد كده الشاطر يفوز. وبرضه من اخبارنا المؤسفه، هجوم جنجويد الدعم السريع على مدينه ديليج تزامنا مع العصيان المدني ورفضهم لحكم المجلس العسكري. قامت جنجويد بحرق السوق وقتل كميه من المواطنين واصابه اخرين. للاسف مع انقطاع الانترنت ده في كميه بتاعت هجمات للدعم السريع والجنجويد على مناطق مختلفه من ولايات السودان. وتاني هم قاطعين النت عشان نحن ما نعرف الحاصل جوا البلد شنو، وعشان ما تصلنا فيديوهات واخبار زباله من عمايلهم. وبرضه من اخبار المجلس العسكري، اعفاء النائب العام المكلف الوليد سيد احمد محمود من منصبه، وعين بدلا عنه مولانا عبد الله احمد عبد الله نائبا عاما مكلفا بالتحقيق. فمولانا الوليد سيد احمد المحمود جابوا المجلس العسكري عشان يعترف باللجنه المفروض تحقق في احداث مجزره 29 رمضان. التحقيقات التي تجريها النيابه العامه هي تحقيقات مستقله، ولسنا طرفا او ضد اي جهه او فئه، ونثق في مؤسساتنا الوطنيه. وشاف اللجنه اللي هم وكلوها كلها مكونه من العساكر ومكونه من ناس المجلس العسكري، ما وافق بها فقاموا شالوه برا، جابوا لهم واحد عشان يوافق لهم ويمضي لهم على بياض. ملعوبه والله، ما من الليله ولا من امبارح، نحن دايرين لجنه برضه من المدنيين عشان تحقق، لانكم انتم ما مضمونين يعني. وبرضه من عمايل المجلس العسكري، عمايلكم بقت زباله والله، ايقاف ندوات قوى الحريه والتغيير في الصحافه من قبل جنجويد الدعم السريع. ما يا عمايل الكيزان ذاتنا نعمل لنا مظاهرات، نعمل لنا وقفه احتجاجيه، الناس تعمل مخاطبه تيجي تقول لنا والله انتم ما جبتوا التصريحات، والله انتم ما جبتوا الورق ان احنا نقدر نخليكم بيه تعملوا مظاهره. طيب انتم تصريحاتكم وين انكم تحكموا البلد دي يعني حاليا؟ زي ما قلتوا حكومه تكنوقراط، احنا موافقين حكومه تكنوقراط. كفاءات احنا موافقين كفاءات. مستغلين احنا متفقين مستغلين، لكن الكلام ده ما بتحملوا المجلس العسكري بلاهم، بتحملوه انتوا معانا سوا. نشيل الشيله سوا، نشيل الشيله سوا. ده بالنسبه للتفويض، ده بالنسبه للتفويض. الاجهزه الامنيه على راس القوات المسلحه مهمتها حمايه البلاد،
ورقكم وين؟ اثبات بطاقتك يا شاب يا شاب. والمره دي طبعا ما في نشره اخبار ظابطه، انا ما عارف اثبت من ريانه هنا تكون معانا، دايرين شنو انت اثبت من كده. في النهايه بنقول لكم شكرا لكم للمتابعه، وانتظرونا يوم الاثنين القادم مع نشره اخرى من نشره الاخبار. معكم معاذ عثمان، السلام عليكم. شو رايكم شنو الاستديو الجديد؟ فيلوسفي، امان، حركات، بيكاتشو معانا وما